شوية صوت. مرحبا بكم الناس الكل، سورتو الصحفيين اللي جاونا من تونس. ميرسي بوكو بور فوت بريزونس. نشكر زاد الزملاء اللي من سوسة، مرحبا بكم الكل. اليوم كما شفتوا احنا اليوم في افتتاح شوروم موريس جراج في الساحل اللي هو أول شوروم في سوسة. سي بون؟ سي بون؟ ان بو جست شوية حس. باش نخليكم توا مع سي حليم لو ديريكتور جينيرال ادجوان نتاع موريس جراج تونس. سي حليم تفضل. Assalama. Marhaba bikoum, chers partenaires, chers journalistes, chers invités. Merci et bienvenue dans notre nouveau showroom في الساحل. هذا أول showroom في الساحل. احنا في 2016 plutôt. Donc بدينا نقرب الميكرو. OK, c'est bon. Donc 2016 بدينا ب3 modèles. Les 3 modèles ont cartonné. ونشكر الكليون تاعنا اللي هم عطاو فينا ثقة. عطاو فينا ثقة ساشون كو ما عندناش اس في في الساحل، ما عندناش اس في جربة، ما عندناش اس في الشمال الغربي. مالغري سا لي كليون نوز اون دوني كونفيونس وجاو يشريو ام جي. دونك عطاو فينا ثقة. علاش؟ على خاطر عندنا دي برودوي كي سون جينيو، دي برودوي اللي هما تري انتريسون. Des produits à la pointe de la technologie. Et en plus de ça, on a l'expérience client, les orientations de l'équipe de AMG, on est très orienté client. C'est ce qui a poussé les clients ou sans se soucier de l'après-vente. فما شوية حس عسلامتكم. الو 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 الو. Donc بدينا ب 3 modèles في 2016. Les 3 modèles ont cartonné. Donc on a fait un chiffre très satisfaisant, sachant que MG وقتها ما كانش معروفة. MG ما كانش معروفة لكن les anciens, nos ancêtres, bon, nos pères, القدم يعرفوها. Donc c'était un modèle, une marque prestigieuse. كانت ماركة معروفة برشا، كانت الكرهبة نتاع لي سيليبريتي، البيات، لي ستار في العالم وفي تونس. حتى فما كرهبة كنا اكسبوزي في الشوروم نتاع شرقية immatriculé 24. C'était la MG Midjet. La MG Midjet. شوية حس بربي يا جماعة. عسلامتكم. الو. ان بو سيلونس يعيشكم. يعيشكم. باش نقول لكم حاجات مهمة برشا راهو. باش تبدل لكم حياتكم. الو. فوالا يعطيكم الصحة. Donc بدينا ب 3 modèles. توا la gamme s'est élargie. عملنا donc توا عندنا la nouvelle MG3, la MG5, la MG6, le SUV la HS وعندنا la MG électrique. L'équipe MG Motors, l'équipe MG Motors, on est orienté innovation. On est orienté innovation notamment le modèle électrique, la IZS. La IZS, on est précurseur dans les voitures électriques. علاش خممنا في الفواتور الكتريك؟ خاطر في les années à venir الدنيا الكل باش تمشي الكتريك. Donc on doit anticiper, on a une vision, نعرفوا اللي d'ici 2 ans 3 ans الدنيا الكل الكراهب الكل باش يولي الكتريك. D'ici نقولوا 5 ans 80% des voitures du parc automobile باش يولي الكتريك. Donc on a anticipé وحضرنا رواحنا. Donc MG هذا شرف كبير برشا لينا احنا. وبدينا باللا فواتور IZS qui a cartonné في الهند في l'Asie وفي l'Europe. C'est une voiture qui est homologuée في l'Europe
Elle a eu 5 étoiles في l'Euro NCAP. Donc, في sécurité, c'est la meilleure في sécurité. في l'Europe. خاطر برشا يقولوا شنوا وشناوا وكذا. لكن في شنوا في l'Europe, elle a dépassé toutes les marques. في sécurité, في الconfort, في الdesign. ما نساوش البيرو d'études نتاع MG موجود في l'Angleterre. وفي l'Angleterre, شكون qui gère le design, la technologie? C'est des Anglais, des Italiens qui font le italien, le design, et des Chinois. L'année 2020, il y a eu بدات صعيبة شوية على الناس الكل، على تونس وفي العالم الكل. بدات بالconfinement, بلا crise sanitaire, ou des difficultés rencontrées par tout le monde. Tunis, ou في العالم الكل. Malgré ça, on reste positif. نقعدوا positif et optimiste. C'est l'année des challenges, c'est l'année des accomplissements. بدينا بالشوروم تاع سويسرا مساكن، أول شوروم في عسلامة. شوية حس بربي خلينا نسمعوا بعض. دونك شوروم تاع مساكن الساحل. عملنا شوروم تاع شرقية 2016. شوروم تاع نابل. Donc on l'a installé fin 2019. Le SAV est il y a 2 semaines. Il y a 10 jours. توا بدينا في مساكن et prochainement on va se retrouver باش نتلاقاو في صفاقس. برشا قصة لي. يسالش. اوكي سي بون. ما نطولش عليهم برشا. اوكي. Donc prochainement on va se retrouver في صفاقس. On aura un showroom في صفاقس بالSAV, le service rapide et la grande réparation. نطمن سي طارق محجوب ونقول له راهو العام الجاي مانيش باش نحلوا في الساحل، فهمت؟ يوغا كو لو شوروم دو مساكن، ما تخافش، فهمتني؟ دونك يوغا كو لو شوروم دو مساكن. مي بيانتو يوغا ان شاء الله في السود ان شاء الله ان 2021. انا بون باش نشكر توا باش نوجه تحيه لليكيب دو ام جي، خاطر sans l'enthousiasme de l'équipe de MG, sans l'esprit innovateur, sans l'engagement de l'équipe de MG, Maurice Garage, Tunis, ما نجموش نوصلوا باش نبنيو l'image de marque نتاع Maurice Garage اللي توا on a bâti une très belle image de marque. مشينا احنا timidement, doucement mais sûrement باش بنينا une très belle image de Maurice Garage. وهذا شرف كبير برشا لينا احنا. دونك نوجه لهم تحيه وتصفيقه كبيره لليكيب دو موريس جاراج تونس. لوبجيكتيف نتاعنا سي ديتر بلو بروش دو نو كليون الموجودين في تونس الكل. نوجه لهم التحيه اللي هما عطاو فينا الثقه حتى ما عندهمش SAV سيرفيس ابري فونت في الساحل وفي السود. مالغري سا شراو الكراهب ام جي. علاش؟ خاطر عندهم الثقه فينا وخاطر عندهم ثقه في المارك ام جي وعندهم ثقه في ليكيب دو ام جي. احنا ليكيب دو ام جي اون اورينتي كليون، اون اورينتي كليون. Notre seul indicateur, notre seul souci, c'est la satisfaction client. Notre seul indicateur, c'est le NPS. On est customer centric. Customer centric, ça veut dire on est orienté client. Notre seul souci, c'est la satisfaction client. أول حاجة باش نقولها لكم اللي بيعنا في الكراهب هو لو كليون مش الكوميرسيال اللي في الشوروم. لو كوميرسيال لو كليون اللي يشري الكرهبة هو كي ريكوموند ام جي، مش لو كوميرسيال اللي في الشوروم يبيع في الكراهب. خاطر الكوميرسيال اللي يبيع في الكراهب في الشوروم ياخذ في كوميسيون. دونك il n'est pas plus convaincant que le client. Donc le client il est plus convaincant خاطر جرب الكرهبة وما عنده حتى مصلحة باش ينصح بها الكرهبة. وهذه حاجة تشرفنا برشا. كيف يجيني أنا كليون ومن بعد نعمل لي زونكيت نتاعي ونلقى اللي الكليون شاري كرهبة على خاطر ريكوموندي ما عند ان كليون. هذه حاجة تشرفنا برشا
واحنا نوجه لهم التحيه ويعطيهم الصحه. حاجه اخرى باش نقول لكم عليها، دونك مالغري لا كريز اللي تعدت بها البلاد وتعدى بها العالم الكل، سي طارق محجوب نوتر اجون اللي عملنا عليه دي ريشيرش ولقيناه سي لو بون بروفيل اللي هو باش يريبريزونت ام جي، خاطر مش نابورت كي نعطيوه لا مارك ام جي بور لا ريبريزونتي في الساحل، والساحل ماهيش منطقه اللي اون انيور ولا سامحني في الكلمه نحقروها. الساحل راهو منطقه تري امبورتونت لموريس جاراج واحنا نحبوها برشا، وكان مش طارق محجوب يظل ما كناش نجموا في لي ديلي هذا والكل نجيو اون انستال شوروم تاعنا في الساحل. الشوروم تاعنا في الساحل عملناه توا مالغري لو كونفينمون، لو كونفينمون ختم صباح وليل باش ينجم يحضر لو شوروم دون لي ديلي. وهذه حاجه نوجه له بها تحيه، يعطيك الصحه طارق، بالحق سي تري امبورتون. دونك جوست باش نقول لكم كلمه الاخرى ما نطولش عليكم برشا باش ما نقلقكمش، خاطر انا في بلاصتكم نقلق برشا. واحد يعمل في ديسكور ساعه كامله كل شيء نقعد نتفرجوا فيه، نقلق وبس ما نضحكش ياسر، فهمت معناها يا با دومور مش بنضحك برشا، دونك باش تقلقوا. نعم اش قلت لي؟ قاعدة توشوش لي وكل شيء، قالت لي درشنيه ونقص ودرشنيه مانيش باش نقص باش نطول في الديسكور. خلي لي سي طارق باش يتكلم. شنو نخلي لك؟ سي طارق مش نخلي حدا شيء. مش نخلي حدا شيء، جوست باش نعاود نوجه تحيه ليكيب دو موريس جاراج تونيزي، يعطيكم الصحه. سي غراس ا فو اللي وصلنا بنينا اون ا باتي اون تري بيل ريبوتاسيون دو موريس جاراج تونيزي. لي كونكور تخموا باش تفكونا الولاد نتاعنا راهم ما ينقلوش على الفلوس، على خاطر عندنا دو تري بيل كونديسيون دو ترافاي، على خاطر اون اون فامي ما ينقلوش على خاطر زوز فرنك، مي اون اون فامي اون سوليدير موجودين في موريس جاراج. اون فا باتير اون تري بيل ريبوتاسيون، اون فا انكور ديفلوبي سيت ريبوتاسيون. بارك الله فيكم، نشكركم برشا برشا، نحبكم برشا برشا، ما نطولش عليكم. توا نخلي لا بارول سي طارق محجوب كو جو سالو ويعطيه الصحة بور لي ساكريفيس اللي عملهم سورتو بوندون لا بيريود دو كونفينمون. يعطيك الصحة سي طارق، قلقتكم برشا ما يصيرش استحملوني. جوست باش نكمل على سي حليم. اي فوالا Je vais introduire سي طارق محجوب كما كان يحكي عليه سي حليم، لو ديريكتور جينيرال ادجوان دو موريس جاراج تونيزي. عطاو فيه الثقة ويعرفوا علاش، خاطر سي طارق خدم برشا في سوسة في السيكتور اوتوموبيل، وقال اللي هو il avait des agences de voyage où il est tellement passionné du secteur automobile. Voilà, ما قلتيش. Donc voilà, باش يحكي لكم شوية pourquoi علاش انا في لو شوا بور طارق محجوب، خاطر أول حاجة il est passionné de l'automobile. ثاني حاجة اورينتي كليون، خاطر نوت سوسي سي l'orientation client. كما قلت لكم من قبل اللي notre client c'est notre commercial plutôt c'est le client هو اللي recommande notre marque. donc قاعدين نخدموا عليها برشا. notre client on l'accompagne قبل ما يشري الكرهبة، وقت اللي يشري الكرهبة قبل يصلح كرهبته، وقت اللي يصلح كرهبته ومن بعد ما يصلح كرهبته. هذا الكل عندنا سونتر دابيل اللي يتبع لو كليون، ومن بعد يورا ان فيدباك يرجع لنا من بعد، واحنا نعملوا يورا دونك دي اناليز. الان بي اس كما قلت لكم نت بروموتينغ سكور اللي هو دونك احنا كل شهر الو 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 عايشكم شويه حس زيدوا من الحس. دونك اللي حبيت نقوله لكم اللي الان بي اس كل شهر نتابعوه كيما البورصه، سامحوني. نت بروموتينغ سكور اللي هو السكور اللي نتبعوه سي لانديس دو ساتيسفاكسيون كليون، كل شهر نتبعوه باش نشوفوا وين وصلنا في الساتيسفاكسيون كليون. ما يهمناش في المارج، ما يهمناش في الشيفر دافير، سو كي كونت سي
La satisfaction client, c'est de bâtir l'image de MG, qui sera pérenne, اللي باش تطول وباش نبنيو عليها المستقبل دو موريس جاراج. هذاك علاش سي طارق تو باش يحكي لنا كومون il va satisfaire le client. Voilà. Donc il partage notre vision. Il partage notre vision qui est la passion de l'automobile et aussi la satisfaction client. ديما ركز على satisfaction client خاطر هذيك سي le centre et le noyau de notre activité. رانا نعملوا دي ورك شوب وكل شيء. اي ريكلاماسيون يعملها الكليون راهي توصل ديريكسيون جينيرال. كانكم انتم عندكم دي كليون لهنا باش يشريو كراهب وصلوا ريكلاماسيون كليون نتاعكم عندنا بليزيور زوتي، عندنا دي بورن تاكتيل، عندنا دي ابليكاسيون موبيل، تتكلم تعمل ميساج على الفيسبوك يخلط ديريكسيون جينيرال تهنيو. راهي ما تمشيش هكاك برا تعدى وما يجاوبوكمش، يجاوبوكم ومن بعد اون برون لي ميزور نيسيسير. لي ميزور نيسيسير ما همش ديسيبلينير، راهو ما نعاقبوش، فهمت؟ جوست نصلحوا نشوفوا شنو الحاجات اللي ما مشاتش. نوتر اوبجيكتيف تصليح. نوتر اوبجيكتيف مش باش نعاقبوا العباد، نوتر اوبجيكتيف باش نصلحوا نوعيوا العباد، نفورميو، نجموا نغلطوا، مي لو بلوز امبورتون سي ليماج دو موريس جاراج. سي طارق سامحني عطلت عليك، عطلتك برشا. مرحبا ما تنقلش عليا. مرحبا بكم الناس الكل، شرفتونا اليوم لهنا في موريس جاراج. موريس جاراج اليوم لهنا بحذنا في مساكن، اول شوروم في ساحل الكل. بصراحه امنا ياسر بالمارك ام جي، برودوي رابور كاليتي معناتها فريمون حاجه تبارك الله مزيانه برشا. نو سوم باسيوني بالautomobile. فرحنا برشا زاد اليوم اون طونكو سواحليه زاد اللي موريس جاراج جات بحذانا بالفاريتي اللي عندها الكل، توت لي موديل اللي موجودين الكل. اليوم لهنا في الانوغوراسيون معناتها نرحب مره اخرى بالناس الكل اللي جاوا بحذانا. فرحان برشا بيكم الناس الكل. جوست نحب نقول نطول عليكم برشا يعني كيما سي حليم. جوست نحب نشكر ليكيب الكل نتاع ام جي تونس، ام جي الساحل، ام جي نابل زاد ما نساويهمش، بينتو ام جي صفاقس. مرحبا بكم. باهي حبيت نقول لكم زاد اليوم في الساحل في مساكن سورتو اللي هي بلاد معروفه بالاوتوموبيل، معروفه بالميكانيك، نقولوا في تونس الكل اللي هي بلاد الميكانيك، فهمتني؟ اليوم اون اسيوم سيت ريسبونسابيلتي مع ام جي. ان شاء الله تراو منا كان الخير، ان شاء الله تراو منا لي سافي فريمون اللي هو فريمون الكونتاكت كليون معناتها اللي بعد لابري فونت فريمون معناتها اللي هو اخترنا لي زيليت في الساحل، فهمتني؟ نشكرهم الكل اللي امنوا بام جي وامنوا بالاجونس هذه. لي تكنيسيان نتاعنا، لي كوميرسيون نتاعنا، اخترنا لي زيليت في الساحل بور ساتيسفير الكليون تاع ام جي، فهمتني؟ ومرحبا بكم مره اخرى وتشرفونا خويا الناس الكل، وان شاء الله كلكم تكونوا دي كليون تاع ام جي. اليوم اني طالع على بوديوم صحيح اليوم في الانوغوراسيون، مي جون سوي سور باش نطلعوا على البوديوم برشا مرات مع لا مارك ام جي، خاطرنا مأمنين بها برشا. موريس جاراج فريمون سي ان برودوي مزيان برشا، رابور كاليتي بري نعاودها اللي هو فريمون حاجه طياره ومزيانه ومحلاها. اليوم كيما سي حليم قال عندنا لا بروميير فواتور الكتريك، نشوفوا احنا اون فيز لافنيغ. لافنيغ سي ام جي، لافنيغ سي فو زاد اللي بحثنا الناس كوليكير نو كليون، الولاد الكل اللي معانا، ليكيب كامله. نعاود نشكرهم مره اخرى فريمون اللي امنوا بينا. سورتو نعاود نرجع لليكيب اس ا في، شيف داتوليي، لي تكنيسيان اللي هما فريمون باش يكونوا لي ريبريزونتون تاع لا مارك ام جي. بون لهنا نتصور مانيش باش نطول عليكم برشا، وتكنيكمون سي حليم حكى كل شيء على مارك ام جي. ديما نقولوا الساحل مساكن، ولاد الاوتوموبيل كل يوم ملمومين، لي جورناليست زاد بربي
نحب تسقيفه كبيره على لي جورناليست اللي جاونا من تونس سبيسيالمون تعبوا معنا اليوم نهار سخون. مرحبا بكم وهاني جايكم. ميرسي. إسعاد في سوسة مساكن زملائنا اللي كورسبوندون. فوالا بيان سور لي جورناليست كل على راسنا يا خويا. مرحبا بكم الناس الكل. نخليكم توا تكتشفوا لا مارك ام جي والشوروم ولي موديل كله. مرحبا بكم الناس الكل.